ما بخلوني نقعد. انت كويس؟ انا تمام والله، انت كيف؟ الامور شنو؟ والله امور ظابطة الحمد لله، انت كيف؟ الحمد لله والله. اقسم بالله انا من معجبينك من زمن كنت عمري 13. معقولة؟ من عمرك 13 سنة؟ اهي. وانت انا هسه ما 13 سنة؟ منو؟ منو؟ يا زول. انا زول كبير. انا انا كرت عليك وعلى كايرو، عليك الله اخوي ده. والله يا مروه ما كايرو ما عندي مامون. دقيقة يا كرتة، ما تقعد ها؟ تبص. قلت لك احنا دايرين وساطات، والله يا مروه طالما جيتينا احنا دايرينك تتوسطي لنا. التجاري ده شفتي شغال تدوين عشوائي، وكايرو ده ما بيسكت، انت براكي عارفه، دايرين تخش لنا واسطه. أها. الموضوع ده والله يا كارت، هو يا كارت ما تنفي ساي. لا والله اقسم سلك. بالله. شوفي انا ما طبعا زول يعني لسه صغير، وكان لقيت اورجن وقاعدين مع الشباب اننا اورجن في البيت، فقلنا نعمل مخرزه الشغلة دي. مرة ده مش؟ والاسم جبل غلط. والله انا علي كايرو ده ما عندي معه مشكلة، انا الزول ده كان بحبه، بسمع اغانيه، يعني اغانيه فيه كلمات له معاني، يعني انا بحب الزول ده، لكن الكلمة جات عفوية، وعلي كايرو كمان شال الموضوع موضوع كباري. انا اصلا ما فنان. لا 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 يا كارت، عليك الله ما تهبش محل ما قدرك نهائي، خليك. والله هو ما قدري، والله هو ما قدري. علي كايرو ده انا بعتبر نفسي يعني هو خالي ولا حاجة بالشكل ده. نوع افنجطه ميكس. والله نوع فنجطة ميكس، والله ما تقدر الصفقة. لا لا ما بقدر والله. هو هسي صفق لي قال لي ولايات شنو كده، ما فهمت منه اي حاجة، ملاريا ودوك شنو هو؟ الكلام ده شنو هو؟ ده دي كلام. الاغنية تطلعها، دي الاغنية كتب تطلعها. لي، لا لا ما اغنية، هو ما اغنية اصلا، كتب نظام بوست كده صغير، كتب كارت انت ما باريت الفاسخات ولا الجالغات ومشيت دايات ولايات ولايات ملاريا. المهم انا ما اعرف ده مويار ولا سب، يعني ما فهمت ده تتبيله ولا، المهم ده حاجة بعرفه هو. تدوين عشوائي. لكن انا اعتذرت له، والله انا ما عندي به مشكلة، انا زول يعني من المعجبين بارك بتاعته. الله اعتذرت. ولكن انت برضو كده قولي له كلام كده، لسه انا فتران صغير لسه. لا لا هو ده زول مسكين والله، الا كان ده ما هو الكتب الكلام ده عاي يكون على انا احتمال شكيت لانه ما في زول يعني على كايرو ده بيجي برنامج يتشاكل مع زول لكن بتاع الكتابة دي ما تيك توك. حقته. ماشي حفلة انت هسي ولا وين؟ انا خلاص ماشي البيت. وبلاغي. بلاغي كده بكره. ايش على كارت الغرابي ما في كلام. نصيحة كارت لاي زول.